السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى دائما انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم في فيديو جديد في القناه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه فتحه العنق ديال الجلابه. بالنسبة لهاد الجلابه هذه اللي شاركت معكم الطريقة ديال الخدمة ديالها من الاول، اللي ما شافهاش يرجع للقناه، راني شاركت معكم الطريقة ديال هاد الخدمة هذه. بالنسبة للاخوات اللي قالوا لي راه جاتهم شوية صعيبه، غير عاودوا البنات الفيديو من الاول حتى الاخر وركزوا مزيان، راه ان شاء الله غتجيكم سهله. وان شاء الله غادي نحاول انني نعاود نشاركها معكم في شي فيديو اخر الا ما فهمتوش مزيان. المهم اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فتحه العنق. بالنسبة لهذه جلابه كما قلت لكم، هذه جلابه، الا كان قفطان فراه كتقسموا الخدمة غير على النص. مثلا هنا درنا 24 غرزه، فغادي تقسموا الخدمة على النص، غديروا 12 من هنا و12 من هنا، تخدموا كل 12 بوحدها، غادي تطلعوا بنص ديال كوزة وكورميطه من هنايا. دابا بما ان هذه جلابه فغادي نقلبوا الجلابه، غادي نقلبوها وغادي نخدموا هنايا، غادي نخدموا من اللور. ما غاديش نقطع البنات ديك الطريقة اللي كنقطعوا ونرجعوا الثوب لبرا، لا لبرا، لا ما غاديش نقطع، غنخليه بحال هكا، غادي غير نخدم من هكا بالمقلوب، غنخدم من هنايا، غنثبت الثوب ونرجع معكم. صافي هنايا بعد ما ثبت الثوب كما كتشوفوا هذا الخلف ديال الخدمة، غادي نبداو دابا من هنايا. بالنسبة لهاد الثوب هذا اللي عندي هنايا البنات، غادي تعاودوا غير طويوه، غتخليه بحال هكا اولا غادي تعاودوا طويوه بحال هكا. صافي كديروا ليه بحال العطفه، كتنبلوه غير بالبره والخيط، ما كيبقاش يبان، ولا كتخليوه بحال هكا لانه ما باينش عيب ولا باين فيه شي surjet ولا شي حاجة، ما فيه حتى شي حاجة. المهم ما غاديش يبقى يبان اصلا، لان الرنده عريضة غادي تبان غير رنده، ما غاديش يبان هو. غادي نبدا اول حاجة غادي نثبتوا الحرير في الثوب وغادي نخدموا عادي، غير هي كتخدم من اللور اولا من الخلف ديال الخدمة. هانتوما هنايا انا راه باديه الكورميطه، هانتوما دايرة ديك القوس ديال الكورميطه اولا داك الخويط، غادي نعمر فيه جوج ديال الغريزات. وغادي نمشي هنايا عادي. في الغريزات كما قلت لكم اشحال العدد اللي كان عندكم كتقسموه على جوج، العدد اللي كان عندكم. انا هنايا حيت عندي 24 غادي نقسمها على جوج غتعطيني 12، يعني نخدم كل 12 بوحدها. صافي بقات ليا هنايا غريزة وحده، او لا عفوا غادي نزيد نكمل حتى لان هنا كاين خاصني نعمر الغريزات في العوينة لان دايرة عوينه، يعني مني غنكون راجعه اللي غادي نبدا ندير العوينات. شحال درت هنا؟ 2 3 4 5 6 7 8، هاد 9. ضروري من الحساب. تسعود، ها 10، 11، 12، 12. صافي غادي نرجع. دابا هانتوما ركزوا البنات، لان ملي كنا غاديين غير عمرنا الغريزات في العوينات، دابا غادي نديروا العوينات. حاولوا هنايا مع البديه لان الخدمة شوية هنايا الاولى مقلوبة، ما كيبانوش لكم الغريزات، غير ركزوا غادي يبانوا لكم ان شاء الله. هانتوما ضربت في وسط العوينة، دابا غنخلي هادي وغادي نضرب في هادي باش نكمل الكوزه. وغادي نكمل الغريزات اللي عندي الاخرين عادي. ما تنساوش البنات، ما تنساونيش من اللايكات، خليو like باش هكا يطلع الفيديو للاخوات وحدين اخرين حتى هما يستافدوا، وتابوناو الا كنتو اول مرة كتشاهدوا القناة، وفعلوا الجرس باش هكا كيوصلكم اي فيديو جديد كنحط. هنايا غادي نعاود نرجع ثاني، غادي نوريكم هنايا غير بالنسبة للكورميطه كيفاش تتخدم حتى هي من الخلف. هنايا انا وصلت للعوينه، غادي نعمر فيها جوج ديال الغرزات. ونخدم الغريزات الاخرين. هانتوما خاصكم هنايا تركزوا، تضربوا في هذه الغرزه هذه، صافي كتحبسي، مشيتي تكملي لهاد الجهه، صافي كتوصلي لهذيك الغريزه، صافي كنرجعوا. كما قلت لكم الا كنتو دايرين مثلا 20 غرزه غتخدمي كل 10 بوحدهم، كي دايرة 16 غرزه كل 8 بوحدهم، على حسب العدد اللي نتوما دايرين كتقسموه على جوج، كتخدموا كل نص. لان ملي كتخدم الجلابه بلاتي، ها نتوما هنا منين وصلت العوينة او ديال الكوزه غادي ندير ثاني عوينه اخرى. كملوا على الخدمة واخا قالبينها. هنايا غادي نزيد نضرب في الثوب. دابا غادي نلوي الخيط اولا غندير غرزه هي الاولى، وغادي نلوي الخيط على شكل حبكة وغادي نحبك 3 ديال الحبكات صافي، ونكمل. هاد العوينة غادي نعمر فيها جوج ديال الغريزات. كما قلت لكم نكمل لكم شنو كنت كنقول لكم قبيلة. قلت لكم الا هكا منين حيت جلابه القفطان كتبقى الخدمة عادية لان ما كنقلبوش الجلابه، حيت كيلصق القب، ملي كيلصق القب كتلوى هاد الفتحة هادي، يعني كتبقى تبان، كيولي تبان الخدمة من الداخل، خاصها تبان لينا زوينة، ما خصهاش تبان لينا الخدمة مقلوبة. صافي غادي نستمر البنات بحال هكا، نبقى غادا جاية في الخدمة عادي، نكمل الكوزه نحل كوزه اخرى وغاديه بحال هكا. والكورميطه حتى هي ما نساهاش، نخدم الكورميطه. هانتوما هنايا باقي غادي نزيد عوينه، نخلي هاد الغرزه ونضرب في هادي ونضرب في هاد الغريزة ثاني هنايا، ونضرب في اخر غرزه باش غادي ندير هذيك ديال الكورميطه، العوينة ديال الكورميطه، نضرب في الثوب صافي. وكنرجع كنعمر الغريزات جوج في هذه ديال الكورميطه، والغرزه اللي عندي هنا الوسط وعاد باش العوينة نعمر فيها حتى هي جوج ديال الغرزات. وبالنسبة للخيط ها نتوما كتشوفوها ملي كيقرب يتسالى راه كندخلو في الثوب، كنخدم عليه حتى كنوصل عنده وكنقطعو صافي. غادي نكمل بهذه الطريقة البنات. صافي ها نتوما هنايا بعد ما كملت هاد الجهة هادي، ها نتوما شفتوا كيفاش كتجي. غادي نخدم بنفس الطريقة الجهة الاخرى. غير هنايا نسيت ما قلت لكمش انه بالنسبة لهاد الجلابه هادي حيت عندها قفطان ديالها، انا راه خليت 7 سنتيم في الفتحة العنق هي اللي خدمت. انتما غتخليو على حساب واش عندكم قميص لتحت، واش بغيتو العنق محلول بزاف او لا لا، هذاك الشيء علاش كتاخذوا العبار زعما. ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي من الامام، نفس الطريقة غادي نخدم، كتجي مقلوبة من هنايا لان غادي يلصق القب هنا وغادا تقلب. ها نتوما غادي تقلب، غتبان مزيانه، غتبان الخدمة ديال الداخل، ما كتبانش الخدمة ديال برا. منين كتقلب راه كتبان الخدمة ديال الداخل، باش كتبان بحال هاد الخدمة اللي هنايا الامام كتبان بحالها نفسها هنا، ما كتبانش مقلوبة. اما بالنسبة للثوب انكم كتقطعوه فراه ما كيجيش زوين، انا ما كيعجبنيش كيبقى يبان هكا، واخا كيتطوى هذا تيبان واحد شوية من هنا الثوب مطويل لبرا، المهم ما كيبانش الشكل ديالو زوين. من الاحسن خليوه بحال هكا راه ما كيبانش. والا كانت هكا ملفه وكيكون فيها ديك الكتبة اللي كتكون في الحاشية ديال الثوب، غير طويوها جوج ديال الطويات، كيمكن لكم ديروا لها الضريس ديال واحد، كتجي حتى هي الشكل ديالها زوين. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. ما تبخلوش عليا البنات باللايكات ديالكم، ما تنساوش ال like وتابوناو في القناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوها، كذلك تخليو ليا تبارطاجيو، عفوا تبارطاجيو مع البنات اللي مهتمات بالخياطه. شكرا لكم بزاف ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.